بزاف ديال الاراء، بزاف ديال الامور اللي كنناقشوها وكنحاولوا نهضروا فيها وداك الشيء، بناء على المعطيات اللي عندنا وبناء على la préparation ديالنا وداك الشيء. mais الهدف هدف واحد، الهدف ديال المغاربة هو نديو Coupe d'Afrique. من بعد ما وصلنا لل demi-finale ديال Coupe du monde، بال niveau ديال اللاعبين اللي كانوا عندنا، بالعطاء ديالهم، بالتجربة اللي خداو، المغرب مشى ل Côte d'Ivoire وهو concentré وغادي بفرقة اللي كانت مزيانه، واجده، فيها les jeunes، فيها مزيج بين les jeunes واللاعبين ديال الخبره. لاعبين فاش مشينا Coupe d'Afrique كلهم كانوا كيلعبوا. les conditions اللي وفرات الجامعة والسي فوزي القجع، les conditions اللي وفروا l'équipe nationale، كتلقى صلاح بالمنتخب المصري، سميتو نيجيريا بالنجوم ديالها، الكاميرون بالنجوم ديالها، كاع ثلاثة المنتخبات في les bungalows مريحين وداك الشيء، وراك شتيهم راه فين مشاو. حنا top top niveau ديال préparation، top niveau ديال البنية التحتية اللي غنعيشوا فيها، l'hôtel صايبناه قديناه باش نمشيو نديو Coupe d'Afrique. اذا هذاك الشيء اللي ما عندش المنتخبات الاخرين وفراتو الجامعة المنتخب ديالنا. المشكل الوحيد اللي عندي واللي بالنسبة لي انا، اللاعبين، وليد في الاخر غيدي la meilleure équipe، غيعزل اللعابه اللي خصهم يمشيو وغيعزل. دائما حتى واحد ما غيكون راضي 100%، mais دائما وليد لا في Coupe du monde لا في Coupe d'Afrique دا اللعابه اللي خصهم يكونوا، ما كاينش الاشكال. ان كيجرب، ولكن finalement راه وليد في الاخر غيدي les meilleurs joueurs. انا المشكل عندي ماشي هو شكون غيمشي، بكثر ما كيفاش يجيري le groupe، لان المشكل اللي وقع لينا في Coupe d'Afrique اللي فاتت ماشي مشكل ديال اللاعبين بكثر ما هو مشكل ديال طريقه التدبير ولا شخصية ولا اختيارات. اختيارات. علاش؟ اختيارات. لان انا السؤال اللي عندي، واش وليد غيقدر في هاد Coupe d'Afrique اللي جاية اللي ما خصوش يلعب ما خصوش يلعب، واللي خصو يجلس خصو يجلس؟ ان اللي خرج علينا في هاد Coupe d'Afrique هو ان وليد ما قدرش يجلس اللعابه اللي كانوا خصهم يجلسوا في الماتش ديال زامبيا. زامبيا، oui. هذا هو اللي قصانا. اما الماتش الاخر كيفاش جريناه وكذا، كانت تقدر تكون امور اخرى، بطريقة اخرى، باسلوب اخر. ولكن واش وليد غادي يقدر في ال Coupe d'Afrique؟ خويا ما غاديش نجي نقول لك دابا راه خصك تجلس وهذا، وتقول لي لا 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 خليني نلعب ونخليك. لا، اجلس، انا اللي عارف، جلس، هذا الماتش ما تلعبش، لاعبين في Côte d'Ivoire، حراره، الرطوبه، وهذا الماتش انا مكاليفي، اجلس، انا ما باغيكش في هذا الماتش. لا خصني ندير ونزيد ماتش، لا غتجلس، نفرض عليك تجلس، بز منك تجلس، سالينا، قلت جلس جلس. حيت كون وليد قدر يفرض على بوفال وعلى زياش surtout وعلى المرابط وهذا، وخلاهم يجلسوا ويرتاحوا وما يلعبوش، الماتش ديال دانو جنوب افريقيا كان غيكون بطريقة اخرى، باسلوب اخر. انا بالنسبة لي، وقال دار اشاره، قال واحد في الندوه، ماشي هذه، ماشي ديال هاد الماتشات اللي فاتوا، اللي قبل منها، فاش زياش خرج وما عجبوش الحال، ومن بعد مشينا الهضرة وخرجت الهضره، قال لهم انا الوقت اللي غادي خصني نترونشي فيه غنترونشي. هادشي اللي باغي انا، الوقت اللي خص وليد يترونشي خصو يترونشي، حيت المشكل الاساسي هو ان في Coupe d'Afrique ما ترونشاش، خلى اختيار اللاعب. شوف عادل، ملي كنقول لك على الاختيارات وهذا، عندك لاعبين، احنا نرجعوا نيت للنقطة سميتو، عندك لاعبين، عندك اختيارات، وكانت اختيارات انت بيدك باش الا خليتك دير اللي بغيتي وما نديرش عليك ضغط انا كمتتبع. والضغط اللي درناه في وقته ديك الساعة كان وقت ملي درنا ضغط، ماشي درنا ضغط، كان عندنا اراء قبل من المقابله. الا باقي كتذكر عادل، قلنا ما خصوش يلعب اللاعب هذا وما خصوش يلعب هذا وما خصوش يلعب هذا، لعب مع la Zambie هو déjà qualifié. درتي انت داك الشيء. احنا ملي كنتكلموا دار هو داك الشيء اللي بغى، هو المسؤول هو هذا. finalement خرجنا في حيط. انا كنبان لي بان الى هاد الناخب الوطني هو السي وليد، راه لا كان شي اختيار عنده اربعة اللاعبين وكانوا جوج مزيان هما اللي خص يدخلهم، كانوا هذوك جوج مزيان خصهم يرتاحوا هما اللي خصهم يرتاحوا. حيت هذه القضية علاش انا باقي كنركز عليها وباقي كنهضر عليها؟ لان بالنسبة لنا حنا، oui، حنا عندنا نجوم اللي خصنا نستافدوا منهم مزيان. الى وليد كيبان ليه الشوفه ديالو، بالقراءة التقنية ديالو، انه يلعب دياز وزياش ويلقى لهم تخريجه بجوج، الا كانت هو بان لي بانه غادي تفيدنا مزيان. mais الا كان كيقلب غير باش يلقى الواحد فيهم بلاصه، هنا كاين مشكل.